suis contre parce que c'est حرام. Je suis contre هاد الحاجة parce que c'est حرام، حاجة حرمها ربي، c'est-à-dire حاجة ماشي مليحة، وربي يهديهم، parce que الحاجة الاولى مضرة للصحه، حاجة الزوجه que حرمها ربي، c'est-à-dire فيها مضرات بزاف. Bien sûr. كان وليدك ولا خوك ولا اذا كنت؟ اه ولا لا، non، j'accepte pas، non. ما عندناش هكا في la famille، ما كاش حنا في la famille تاعنا ما كاش اللي يديروا هاد الصوالح tatouage، parce que يمد صفة انسان لا كان مليح يولي بينو ماشي مليح، فهمتي؟ En plus كيما قالت حرام. Bien sûr، هادي tatouage عفسه بزاف بزاف ماشي مليحه، حرمها ربي. Bien sûr، عفسه ماشي مليحة الاسلام هادي، ما لازمش، bien sûr ما لازمش ديروها، فاهم؟ ما حرام، هي اصلا حرام، فهمتيني اختي؟ اسمها شغل انا بالنسبة لي ما نقدرش نديرها، شغل impossible، ما شغل ربي بعدنا عليها، فهمتي؟ ان شاء الله يا ما كاين عباد يحبوا يديروا هذه، شغل يديروها على جال الفضول، فاهم؟ يحبوا يشوفوا غاشي، يحبوا يكونوا كيما هما وما ديروهاش. Bien sûr عندها اضرار هذه tatouage باينه، و bien sûr حنا لازم نتوعاو، نعرفوا كيفاش يقول، نعرفوا الاضرار تاع هذا ال tatouage، فاهم؟ وما لازمش ديروها bien sûr. تعرفوا الناس l'entourage تاعهم داروا؟ Si، نعرفوا، كاين في الحومه يديروا، وكاين بصح داروها، بصح وشنو تابوا من بعد، فاهم؟ يحوسوا ينحوا، باش تنحيها بزاف صعيبه، يديروا بالليزر، فاهم؟ وربي يبعدنا عليها. ان شاء الله. ان شاء الله. شوفي، هو tatouage حرام تاع من الاخر، هو حرام شرعا، mais وكان بالك كون جا حلال قادر ندير tatouage صغير في يدي ولا، بصح ماشي عفسه تستاهل تبدل الخليقة تاعك على جال رسمه capable ما تعجبكش في ال futur، ولا ماشي décision مليح باش ديرو. هذا هو رايي. بالك دايس، بالك الاسم تاعك شي واحد، who knows. ما ديسيديتش، ما خممتش فيها بزاف. Donc يعجبك parce que tendance. هذا ما كان، ماشي عفسه capable نديرها ولا.